ديال الغبره والحمري. شو دابا ملي غنغسل بجافيل مع الماء، شوفوا النتيجه كيفاش غادا تتبدل. شوفوا واش غاديين بيان وهاد البلايص يبانوا لكم بيضين ولا لا، حيت جافيل كيدخل وسط التجاعيد هذا. وتا داك دابا جافيل راه ما مزيانش للفم، ولكن بعض المرات كوالكي فولطو بيزونيو فاري جافيل. مثلا كان عندك شي امتحان كنتي خاصك مثلا دوز شي كونكور، كنتي غادي مغندف مع شي دريه، خاصك دير واخا خايب اللحم خاصك تغسل بجافيل. جافيل والصابون مره. ملي يكونوا عندك حوايج مهمين، فهمتي بحال دابا حنايا مثلا في 6 شهور 4 شهور كيكونوا عندنا حوايج مهمين. مثلا غادي هابط للمدينه، مثلا شي ود دربكم غادي يخطب شي عرس شي لعيبه، غادي تستعمل انت شوف دودو النتيجه كي غتولي. شوف النتيجه كي غتولي. تا دودو كيولي ملس. كيولي ملس. كيولي ملس. الدودو ايفا كتبغي تعيق على صحاباتها كتقول لهم راه الميا موري، زعما انايا كتقول لهم راه طالع اللايف، ديما كتقول لي مشط باش زعما ما يقولوش ما مهليش في راسو. ديما نهار اللايف اوني جورنو ديال اللايف ديت شي فايل كابيلي كتقول لي مشط. انا ما خاصنيش نطيح بها. بلاتي ولاد الدرب وبنات الدرب كنتو حاقريني، هيا غتجي عندي البياسه من الطاليان، هيا قطعات ان شاء الله نهار 11. هيا هنا انا غنوريكم ولاد الدرب وبنات الدرب اللي كنتو حاقريني. واخ حمود القراوي كنتي كتقول لي يا ولد الخايب، انت غتشوف ولد الخايب البياسه اللي غيحضر. انت تشوف القراوي، غتشوف ولد الخايب البياسه اللي يحضر. وصال طالقه علينا في الدرب، دايره فيها البياسه ديال الدرب، طوغي تنقزي لينا، طوغي تعوجي في كتافك باغا طردقي. واخا هي غتجي البياسه غتقلزي راسك ولا غدفلي في السما وتلقاي ليها بوجهك. بلاتي غتشوفوا النعمه كي مدايره، ديك الساعه بدات طردقي. ما عنديش وقت فين نهضر معاك، ما عندكش الوقت انتي بنت اردوغان. غتشوفها كي مدايره بياسه والفورمه فيها جوج، وغتشوفي كيفاش غادا في جنبي وخاشي يديا في يديها وما مسوقاش. نون تشي بروبليمي. الصابون غا ضروري، العاده هي العاده، ماشي المهم مقادير، المهم هو النتيجه كيفاش غتخرج. اجي وجيب النعمه للمغرب، سفير ديال موزمبيق بلاتي العيالات كتبقاو شادين فيا النميمه في الدرب. بلاتي نهار 12 تجي النعمه، دوز يومين دوزها معايا في الغفله، كاع رجالاتكم يطلقوكم، كاع رجالاتكم يعرفوكم غا متزوجينش بعيال متزوجين باغا الرجاله زايدين عليهم بالشعر. بلاتي العيالات راك تصابر كنجمع ليكم. هي دابا جات النعمه وغادي نتفرجوا. بولقنانف ياك كتقولك بولقنانف. بولقنانف كيتعوج بحال طايره بكار. انت غتشوفي بولقنانف اش غادي يجيب. هو غيجيب لكم النعمه الدرب بولقنانف، غيجيب لكم بحال هذوك اللي كتشوفوهم في الاشهار في التلفازه، اللي كيديروا الاشهار ديال بونيكس وكيديروا الاشهارات
ديال المرجان وديال الاسيمه، هذوك البياس نيت غتشوفوا هذيك اللي كدار في الاشهار طالعه من الدرب وحاضره راسها. بلاتي غتشوفوا بولقنانف المعوغج بولكتاف طايره بقر الزرق ود الخيب اش غيجيب ليكم. العظمه انا غنجيب لك النعمه وغتفرج ليا، غتفرج ليا النعمه. الدار حضرناها مع الامين صاحب هشام، طونوبيل غمزيري قال لي غنعطيها لك، قضيه طالعه فابور، الماكله راه بها حسين 4 دراهم ونصاص ودايز افوكادو وساج 240 صافي، والنعمه تعايش مع الوضع، تعرف الحاله كيفاش غاده. والله لا داتها فيك شي وحده بلاتي هي لا ديال الدرب، والله لا داتها فيا شي وحده. دودو انا غنطلع لك النعمه، عندك الدور الحسنه تدخل فيها بشي دماغ، انا غنطلع لك النعمه، عندك الدور الحسنه غا والده معاك الاولاد تدخل فيها بشي دماغ. انا دابا نطلع لك النعمه بلاتي، دابا غيكونوا يتفرجوا عائلتها، خاصني نبان اليغانطي فهمتي معايا، غادا تطلع يطلعوا العائله تاعها، خاصني نبان ناضي. حنا الكرافه طولينا كنصاوبوها غنوحلو مع النعمه. والله تدبروا عليها، بنت الجوهره عقلت شي نهار حدا الفيلات، شحال وانا تابعك من المدرسه لحدا ستاسيون، في الصهد العرق كامل عرقت، من حدا المدرسه لحدا ستاسيون، ما عنديش الوقت جا واحد وقف عليك بموطو ولا عندك ليه الوقت. يا ربي تكوني تاتي كتفرجي فيا، كانت عندي في انستغرام، يا ربي تكوني تاتي كتفرجي فيا وتشوفي النعمه ملي غتكون معايا تشوفيها في ستوريات وتقلزي راسك تقولي اش ضيعت، تقلزي راسك. خليني انا وكتنقزي ما دغيا انا الوالده اللي كانت تايقه فيا كتقول لي عندي الزين، الوالده اللي كانت تايقه فيا سبحان الله ربي كان معلمها غا من القدام غنزيان. دابا غطلع النعمه بلاتي. خالتي ليلى عقلتي شي كتقول لي غادي تجيب شي نعمه، النعمه حضرتها خالتي ليلى، وخالتي ليلى ولات تموت عليا تسطى عليا، عرفتي الا ما شافتنيش ما دواتش معايا ولا تتسطى ولات تموت عليا خالتي ليلى، حق الله ناضي ملي ما ندويش معاها تلاها مع واحد الكلب عندها. انا والله ما كنغير من شي واحد ما غير داك الكلب عندها واحد الكلب هو اللي كنغير منه. ايوب عقلتي كنتي كتقول يا ايوب رشيدي، كنتي كتقول يا راسك بحال المصلوح، يلا كتبقى تقاد والله لا ديتها فيك شي وحده. عقلتي ايامات المدرسه وكنت كنوقف قدام المدرسه ايامات الطاليانيه وكتبقى تقول لي كتضيع في وقتك كتجيب كري وكتمشي مع الطلغه والله لا ديتها فيك شي وحده. انت مشيتي للطاليان وما عندكش هاد النعمه، تبارج ليا النعمه غادا غتركب وغتجي عندي للمغرب، النعمه غتجي للغفله. تفرج ليا النعمه كيما دايره ايوب. وعماد العسلي شاد النعمه اللي عندي انا اللي غتجي عندي والله ما تلقاها في دبي. شاك دبي كنتي ضربتي فيها 10 سنين ياك الفورما والميسكيلاسيون كتبقى تقول لي انا عندي فورما بحال بوبغيس. فورما بحال بوبغيس وغتجي عندو النعمه. انت اش داير بهذوك البوادر عندك؟ اش داير بهم؟ كدير بهم الاشهار الاديداس، داير بحال الديناصور كتم غادي معنقر بحالك. واش درتي بهذيك الفورما؟ حتى المرحاض انا كنتمزق فيه كنتفرج فيه في الافلام
ديما انا المرحال. انا اصلا كيقول لي صاحبي هشام، كيقول لي انت ماشي نورمال. صاحبي هشام كازا شوب كيلقاني مخدم المزيكا في الطواليت، كيقول لي ماشي نورمال. اش غيصوروا من عندي الجنون؟ اش غيصوروا من عندي؟ النعمه وسلمات بقى هما. Eva, guardare amore mio, guardare anche il bagno qua. المهلوك جلي جيجا ما تستهبل، جلي جيجا يخلق خايبه. نوض استباك ما يسمعنيش جليجي، يسمعني جليجي جايب النعمه مشكله. نوض يولي مطلق الوالدان ولي مشاغدكم. الله هكذا شد سد لي الباب. واغ الوالد جا سير. لا ما كاينش حلال، كاينين سير دابا نولو فرجت كاين العائله، الوالد يعرف النعمه جايه ويطلق الوالد. الوالده تيصير كطلقي الوالد. واش النعمه ايفا طيب في البيتزا مطيبه هاد الخبزات؟ واش هذيك كتخشى في الفغانه الوالده؟ ايفا كدير ديك التيسير مقطع وكدير واحد اللعيبه بحال الحريره صفراء صغيره، وكدير داك الشيء يتكالى في الفورشير. عندك الوالده تجي ديري ليها هذا غفيسه عاميه وداك الشيء، والمعده عندها ما مولفاش وتكوليها وتصيفطينا كاملين للحبس. عندك الدنيا بدات تضحك نوض تصيفطينا كاملين للحبس. الوالده داك الشيء كتاكل داك الشيء الخفيف. تي الوليدات نتوما مياميتشا الزبده بلديه مع الصباح مع الغدا مع العشاء. وهذا ميساج للوالده، ما حد يداوي نفكرك حق الله اللي شان عظيمه الوالده، ولقاك مدياها لشي سبوع ولا لشي طهاره ولا لشي عرس. حق الله الوالده تنقطع معاك، ديها تخرجي ليا عليها. هذا الشيء خاصني، راح انا عارف الوالده على سبه بدات تقول لهم والله تتكولي غفيسه صاحب الازمه تجيب غفيسه هي دغي السودور. تا والله تضرب غفيسه تتلصق. جات ولا ما جاتش النعمه؟ وراه الازمه كاينه. اموري ميو هذا صوصالي. الوالده وجدي راسك الوالد دغي السودور، محمد السودور، العفطه، حموده السيكليس، عبد الرحيم حموده اللي في المحلابه، حموده اللي في المحلابه، بوعبقاده الفلجه في الشافيق. وجدوا راسكم تشوفوا النعمه. عرفتي شحال من عائله والكوتش، عرفتي شحال من عائله غنخرجوا عليها. بس ما جبت صالح راها فين وفين. صالح ما دويناش معاك، عائلته في المخزن. ولاد عمامو قال لي ولاد عمامو كاع موظفه، صالح ما جبدناكش. موظفين كيصاوبوا الطرابج ديال النمل. صايب ديال المجر تصاوب لي غتلفتني اليوم. موظفين شو سنو كاع طايحين. شوف بعد من صالح دابا يدعينا حق ولاد عمو موظفين صافي. هذا سكينه درتي لنا محل كملي خيرك تجي ايفا، راه حنا محنسغين واللي خارجين دورينا. احنا مع خلعت الطوموبيل ما رباني يتسلتينا مروان مزيغي، راه غتبقاي نات يا سكينه غنعيطوا لك خارجين مع ايفا، تصبري معانا في هذه وصافي. مالوك تشوف لنا شي oggi la mia fidanzata Qualcosa, aspetta! Vieni qua a sentare. No, Ma io mica al centro! Vuoi salutarti mia mamma? Aspetta! Ciao Sama! Ciao! Ciao! Oggi abbiamo fatto il biglietto! Va bene, grazie! Ma però amo! Prenotare i nuovi vestiti qua! Bello, bello! ونو تو اموري تو غتسيرش منا الشمال اموري.
Tu puoi notare vestiti qua. Perché c'è la famiglia. تغتشتينا الشمال اموري. Aspetta, cosa devo Amo. metto il peluche. Bravo amori. Perché sono sfollata. صعبة قبشة. Amori. Come visto. Fai così. Bravo. Sto così. Questo di me chi mandato. Certo. هذا غنونوس انا اللي مصيفطوا ليها. الناس اللي كتقولك ما كيخصوش رزقوا ها. رانا مصيفطوا لها وكنشاري ادم. راه في الاخر غنتحاسبوا. Anche questo, guarda. هذا تا واحد القبغه شاري انا وكنخلصوا ادم. لا, mamma, aspetta. دابا مزيان. Mia mamma vuole mettermi sopra la coperta. دوفي لا توا ماما. امها راه عاطيه لها راه كتعرفني. Ciao. Ciao. Grazie per il biglietto. Niente. كنشكروا ما حيت دارت لها البيليتو هي اللي دارت لها Ma va bene البيليتو. così, io cosa devo fare? No. شو كوزا Sono كوزا فاي abbastanza coperta? باش تعرف حاك ما الهضره كتلف دي قاصحه. سي امو حاولت لك كاع. تشينتو بير تشينتو. Mettila, chiudi, بيلا تشينتو بير تشينتو. Sì, grazie. شو بيلا تشينتو Ma بير perché تشينتو. devo... Ma me lo potevi dire prima, mi mettevo sul pigiama. ما تشي بيجاما. No, ho la maglietta del pigiama, ma saperlo mettevo quello con le maniche. No, anche così bene ma così no. Adesso bene. Ma comunque bella. يا مزيان بغيتك تفقسي لي شو الدراوع كي مدايرين. امو ساي بيليسيما تي لي جورو. Anche tu sei bellissimo. طبعا كيش قلت لي دابا. Il mio fratello non lo so cosa ci dici ami. هي ديتشي بيل ايو بيلو زعما انا زوين. وزكريا ووجد راسك غتجي نهبط عندك الغباط نركبوا في الموطور. ولد حليمه سمعتي قالت لي زوين. واخويا زوين. Ma pensate... انا خوت زوين انا. Il mio fratello dico alle vicini, il mio fratello bello perché aveva un fidanzata bella. Ciao! وخالي وطي ماكس مشى. المهلوك راه سلمات عليك زيد سلم عليها. وخالي تا امتى تاخذنا الطي ماكس باش نتسكل انا وايفا. No, no, te chiudi. Ciao! Ciao. Bene. Bene, tu? لا شفنج. No sono geloso. ولا راه نقول لها. Dai, io ma cioè vengo lì, secondo te non ci parlerò mai? No quando تشوفيني ملي تجي هنا المهلوك معطي. عقد اللي قال لها. المهلوك معطي. Ma scusa, غيموت. Capito? Non c'è il مهلوك quando viene. quando vengo allora io non parlo con nessuno? Parlo no ماشي ما parla مع الحيوانات. Parla solo con l'animali. Va bene, va bene. Io non geloso d'animali. ما نخيرش من الحيوانات. اخبارك شنو حيوان؟ ما قالوش لك. المهلوك un animali. المهلوك حيوان ما غيكونش. المهلوك. Che è Meluk? المهلوك mio fratello dico che lui animali e parlare con Eva. E cos'è il Maluk? المهلوك نومي. Ah, ok. المهلوك si chiama in italiano lo stanco. Stanco. Lo stanco, sempre lo stanco. ديما مطحطح. Ah, ciao Omix. Omix. تصدق الملوك. وعباد الله. Amo. هذاك الجورنو كي فيان il mio quartiere. Io vengo
tutti miei amici forti, une personne qui guardaci بيكيولي والله ويشوف شي واحد بغى تنطلق عليه شنات حتى يطيح طحور. Ma com'è che devo vestirmi? الحوايج انا كل ناخذ جلابة. كل لا دي حول سي ايو برينو طاري جلابه العبايه بكي Così almeno sono coperta. سي حقك تبيعهم. سي ولكن شوفي اموري مية دومينيكا كوزي نهار الحد كيكونوا مجموعين عند باحثين منشفنج خرجي بحال هكا باش تفرت موكوني مشمل. Io non ho capito amore però اموري ايو راه جمله طويله هادي الضوضو ترجم لي الضوضو عتقني راك كتسلفني. اموري كان يكون الجلابه الى ديك العبايه ما اون جورنو دومينيكا توتي لي جينتي ديال ميو كوارتيري اوتشيونو وشيري كيامو كويستو فيسيتي بير لي جينتي نون فين دومينيكا Quando domenica? quando vengo tu vengo Ma io arrivo sabato. تي اريفو ساباتو io andrò a طنجة غادي تجي نهار السبت غنمشي لها طنجة وفينغو a casa. Sì, vieni a prendermi poi andiamo lì. Sì, andiamo a casa domenica mattina Girari. Ok. Vieni sì, per visitare il mio quartiere, il mio vicini. Va عاوجوا bene. راسكم نهار الحد عندكم عرض الازياء. وكازا شوب Sabato Cosa dormiamo so, cosa però che bene il perché hatta. sarò stanca. cosa؟ Che sabato appena arrivo dormiamo perché io sarò stanca. E ci guardare il تيو بيلو ونون ستانكا انكور. غتشوف الزين والله ما تبقى عيانه. قلت لي غادي نكون عيانه. لا لا قول لي انا نهزها في هذيك Grazie Laila. النقاله ويهزها معايا ونوصل المقالة تهز هي محبق. المهلوك ديتشي كي سايستان كالي بورطاري لوي. اللي مرت خويا جايه وما كتبروش بها. لوي ديكو كي لوي سايستان كابو لوي بورطاروتشي يو ديكو لوي مورتي. Ah, كابيتو. والقهوي الميو اميكو القهوي ميو اميكو القهوي فوليونوي اندرو اون جورنو ا مراكش القهوي. vabbè, ma tanto Marrakesh mica vicino. Noi siamo a Casablanca. Ma نو Marrakesh... فيتشينو كازابلانكا. andiamo a Marrakesh anche. القهوي مجوج 11 عام المسخوط غتشوف النعمه غتمشي تطلق المراه. Ma mi Allah, porti ma in giro a خليك vedere مريحة tutto il القهوي. Marocco, كوزا Devi portarmi in giro a guardare tutto il Marocco. سي امو يو بيني مروان مزيري امان دامي لا amore. ماكينه. No, hai promesso che mi fai guidare anche a me. نو تو نون غويداري. Dai, un poco. نو اموري فاي لاكسيدنتي. Dai, بغا poco. تسوق القهوي تسوق في لوطوروت تبلوكيها. Ma me l'hai amore. promesso? نو io voglio vivere ancora amore. تي لي جورو. Ma me l'hai... والقهوي قالت لي باغا نسوق قلت لها لا انا باغي نعيش شي ايامات جداد. Ma me l'avevi Amo. promesso? امو الدنيا بدات تضحك لينا. لا ميا فيتا سارا سوريدي بيرمي نو فوليو مورتي ادريسا. Ma guarda che guido bene, non è colpa mia lì della macchina. راه ماشي المشكله تاعك، المشكله هنا في المغرب غادي كتسوقي مزيان وشي وحدين ما كيسوقوش هنا مزيان. انكي كواندو فيدون النعمه لي ماروكينو كواندو فيدون النعمه لي ماروكينو كواندو فيدون النعمه نون غويدا بيني. Cos'è il Nema? النعمه شو سي النعمه Cos'è? النعمه كومي سي ديتشي شو بيلا La donna. لا دونا بومبا. اموري Ma تو بيرمي لا مية نعمه. E anche tu per me è il mio Nema. اش قالت؟ سمعوا بنات الدرب، انا خويا نعمه بنات الجوهره، بنات المنزه، ريبيتي اموري ميو. سمع القهوي، سمع الله يلك ديالك، باك عليا انت فسر مني. لحب ستوري ديال الواتساب والفيس. اموري ريبيتي سمعوها والماركات. Cos'è che tu... Vai piano però, vai piano, dimmi. فاي بيانو هذه جي لي تماما، انا جي لي البيانو.
dimmi. وخالتي ليلى سمعي النعمه اش كتقول لي. Non ho già capito. No, vai piano, ripeti, vai. اموري Sì. iyo come per ti. اسمع القهوي اسمع الله يشطبك. نو امو النعمه سي البيلا Anche tu sei bello. come si dice in arabo io per te come Annema. tu per me la mia نعمه E tu per me il mio? عاود سقيلتها الميو نعمه E il mio Nema. ريبيتي بير لي مع بنات البيضاء بنات المشروع خويا Amore per me sei il mio Nema. نعمة يلا حيد يشوفوا الشورت في السطار امو تو بير مي لا ميا نعمه Tu per me il mio Nema. انا الميو نعمه E il mio Nema. amo ti giuro conti io come si dice نسيت كل شيء كونتي نسيت كل شيء يا متبوعيره الجرجير البياجه بالعشاء البوليه في الليل هذيك تا كانت عندي 11 عام كنتي يا رب ما كتشتغل فيه ما كشبع عليك تا والله الملوك حق الله العظيم حتى كنسى معاها كل شيء amo io sento con te bene. Anch'io, se no non sarei venuta. Come si dice? Amo, tu la ragazza solo tu che non posso parlare con te. معاك توحل لي الهضره. عرفتي علاش؟ وضوضو وحنينه الصقع. Ho capito, mi stanno Dodo sta traducendo anche Amal che mi sta traducendo. كي عدت صوتك ان المجمع قطعات بليتو. amo هذاك كوانتي مانكا دي جورني بير فينير 17. دي تشاساتي بقى 17 يوم الميو però- اميكو القهوي اندرو الوي No, Anzi, speriamo lui. che aprano però. Pensa se non aprono. امو io non un poco al mio paese انا ماشي شويه في البلاد امو جاب يطيح لك على الفيس امو Eh, io non poco al mio paese ما عرفونيش ماشي شويه في البلاد حاقرة امو eh. lasciare questo per me صف Cosa? io avo li conosci عندي المعارف Ah, avo li conosci lasciare questo per me va bene. dici sei il Marocco aperto ci Va fidami No, speriamo. Perché io prendo. والله ما يحلوا المغرب تنشتت ليهم الشمل امو promettoci Che cosa? aperto non li dici Grazie amore, spero. va bene amori Sì. ma come ci sento mi اسمع Mi المهلوك sento bene, Osama, ma che domande mi fai? Secondo te se vengo in Marocco da sola per te? نو نو Mi sento اموري ميو male. بغيت قسمك لي دوني ايو فوليو لي زيد تسمع المهلوك انا نترجم لك اموري ميو هذيك القهوي ميو اميكو يكونوشي ليطاليانو فوليو ديتشي لي جينتي كومي سينتو كل مي Bene. ما ديتشي السنتيمينتو Ma Osama, ma perché devo dirlo? per tutti conosci che siamo le relazioni forti Ma secondo te la gente, se vede che io parto da sola per venire in Marocco, lo capisce da solo, no? Il sentimento? قالت لكم غابلي انا غتجي عندي المغرب يعني هذه غتعرفوا منا كل شيء صف وحده كنعرفها عام قلت لها جي عندي من الحي الحسني للتشارك والله ما جات عام وقال لك رومانسيه الرومانسيه خليوها للقور Ho هذه capito, غنونوس adesso ما كتطلقوش sei il più bello Amore. di tutti. ايو بيلو دي توتشي Sì. اسمع المهلو ناري ايو لشو نعمه سمعتها Il mio Nema. ايتو لا ميا نعمه Spero. No, ti li giuro, amori, chi sei il migliore ragazza per me. أنا Grazie. نحب المهلوك. نار فهمتك ولكن واش نقبة ولا ماشي نقبة؟ نقبة والله amori, tu per me نقبة.
ناري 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 ناري. نقبة. Cos'è? نقبة. امو نقبة كومي سيدي شي نقبة. نعم. نقبة بيو فور سيدي نعمة. نو هاوكي 205. امو شو بيرمي نقبة. نقبة كومي سيديتشي. نقبة بحال القمحة. Anche tu per me sei Amo. più di tutti. ايو Eh sì, sto venendo da انت te. شو بيرمي بلا بيرتوتشي تتي قالت لي ترى احسن من كل شيء. ناري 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 ناري. ناري ناري ناري. Non parlare ما تقال تعال. اموري e tu permi più di questo. tu permi نقبة. نقبة كومي القمحة. تكونوش القمحة. بعد ما غاتش كتبان devi insegnarmi. اموري هذيك ني لاطيرا الكومبانيا شي الزرع. كون عسك انت يا اسامه احسن. غتحمس باغي نوري لها الشعور. اموري io voglio dico a tutti come sei per me. Sei innamorato come un pulcino, mi hanno detto. Cosa? اللي قالت لي تقهوى. Che sei innamorato come un pulcino, quelli اللي قالت لي piccoli, كابوتشينو. sì, no, è un vicino. Gli قالت لي دابا فخ البوتشينو. quello più Sì, più alla più, terra. più. لا شو بيو كتقولها. اموري ريبيتي بيو. Il pulcino, quello piccolino giallo che fa più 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 più. اموري سي بيلا كوزي. Ma tu sei il pulcino. اش عشقة ديال الزبده بلديه. كل التفصيل كامل يا اموري Eh, ti giuro quando parlare con te sento che voglio mangiare. hai perché sono fame? felice. كتحل لي الشهيه. سنتو فيليتشي. الشعر كيدير. اموري No. Eh? la Sami il tempo per io dico tutti che sento perché Ok. sono Ma cos'è che ti ho insegnato a dire? Come si dice a Brescia? Po? come Come si dice a Brescia, al mio paese? Po? Pota. cosa Di pota. pota cavolo cavolo amore quando tu vieni vai io con te vicino al mare نمشيو حدا البحر la mano sul la mano. Devi fare anche il bagno però. io non imparare il bagno amore ancora بقى مكنعرفش نعوم. Ti insegno io. Se fai il cattivo. no amore non fare il bagno con te. io voglio vivere ancora باقي نعيش البانيو dopo quando vedo Italia morti تنشوف الطاليين ولا متنا نموتوا. Ma amo ci voglio bene. anch'io. Vuoi far salire Salutalo. qualcun altro? so cosa? Vuoi far salire qualcun altro? sì. Va bene, ci sentiamo. Chiamami dopo. Osama. io Fai bravo, bravo io diritto con te fai conosci. Bravo. Amore, amo molla su te per amo واش انت كاينه تشوفي ما فهمتش المهلوك دابا هي ما كونوش بيني كيفاش؟ amo شو la mia نعمه. Bravo. non ragazzi ancora ما باريامو زعما صاج دليله. non parli ancora شو la mia نعمه. Va bene. Ciao, la mia amo. gente la mia Chiamami gente dopo. questa la mia نعمه. Sì? ما البروبليما ما كتثقش فيا questa non fida مي.
adesso dico a tutte le persone amo per stare bene Sì. حيت ما كتثيقش فيا شو la mia ragazza va bene Sì. e tutti le ragazzi femminili adesso conosci tu la mia ragazza Bravo, amore. anche sento bene con te Anch'io. amo ti li giuro io parlare con te di volte al bagno Come parli con me in bagno? كندوي معاه في الطواليت حق الله العظيم Ah, quando ti chiamo che mi dici no, sono in bagno. io parlare con te al bagno E cosa perché stai io facendo in sempre bagno? voglio perché sempre voglio parlare con lui ok. قوي والله حتى كندوي معاه في الطواليت حق الله العظيم ليش رومانسيه خاصك تكون شرس في الرومانسيه ديالك امو ليميتيد خلى عاقل عشقك ذاك اش كيقول لها عشقك ستوريك لا لا عاقل هذاك الشعيب الزيان عشقك ستوري عقلني هذيك ديري ليميت يا مهما وصلت تبقى انت ما في اي اباسي لارتي هاد خطره صافي عشقك ما دار لي وصل لي ليميت Cos'è che hai detto? È la canzone che mi hai inviato? No, questa canzone romanticese perciò imi هذيك la nostra relazione ai limiti Va bene, bravo. va bene amo e guarda gli stelle e dimmi cosa vedi E non l'hanno ancora imparata, amore. Giuro che dopo la imparo. amo fai come vuoi tu la mia نعمة fai come vuoi E tu il mio Nema. انا الميو نعمة Amo, dimmi amo وعيون amo ci sentiamo dopo. Fai salire qualcuno, però fai il bravo. io sempre bravo amo io ho trovato ci o non fai il bravo No, Io ma guarda sempre che ti bravo. guardo adesso. Io mollo giù, ma ti guardo, non è che vado a dormire. amo الودينات راه طيحناهم اللي عطى الله عطاه va bene amo Sì, va saluti la bene. tua madre Ok, ciao, ci sentiamo dopo. e fai attenzione الفافريد والبرد حضي من البرد Ma sono a letto. va bene amo Oh. تغطاي مزيان Ciao. Come si fa a mollar giù? come l'argent Come faccio a lasciar giù? come la charge A schiacciare X. باش تعرفوها راه ما مولفاش باللايفات هاد النعمه جبتها من الجبل نقبه amo per questo io dico ci sei tu نقبه Nakba. tu la mia نقبه Tu il mio Nakba. برافو amo tu بحال القمحه tu كومي القمحه Tu come il Gambla. Gambla. لا القمله خايب tu زوينه tu بيلا القمله بروتو ماشي No, tu sei bellissimo, non القمحه sei brutto. amo اللحيه احنا في لايف تقدك باقي يحزق amo ديك القمحه Cos'è il موضوع Gambla? رومانسي لقطه رومانسي وشتي لنا كلشي شتي لنا كلشي دابا Perché stai ridendo tutti? Cosa hai detto? il mio amico fai Cioè? ti li giuro amore mio io romanticizzo adesso ah Cosa ha fatto? il mio amico fai sì Che cos'è? حب capito amo Sì, ma cos'è? quando dove lui Ah, fai scorreggiato, fare prrr. la cosa che لما هم عندهم بر احنا عندنا بش امو perché il nostro mangiare amo voi perché mangiare di così bene li fai per
Noi perché mangiare rifisa couscous fai psh. La nostra amori هذيك ديالنا حنا قاصحة عليكم. La nostra فوطي. E la vostra com'è? Sì, amo. Io qualche volta المهلوك فاي io sento chi chiamami كتعيط ليا بش. وسامة شنو والله الا موقف والله محسوب على كل كابيتو امو Sì. perché la nostra che cibo يخرجوا علينا E cambiare puzza? eh Puzza? sì quando fai la cosa gli gente dico che schifo questa cosa amo ciò voi quando fai una ragazzo dicono schifo e noi quando fai una ragazzo dico forse il مجمع Cosa vuol dire? cosa vuol dire quando in Marocco non mi piace un persone ما كتبغيش شي مجمع كتفاي بش كنا وصلنا كتشتت المجمع كنا وصلنا amore non sento del mio amico perché forte perché del mio amico fai il mischilazione amo del mio amico questa lui quando fai li bambini svegliati 3 sracche in odo Davvero? sì amore che ti ho sbassato sì questa per col ti giuro Ma le fai anche te? amore guarda questo Angelo Melek ma chi ti giuro ah che quello che ti giuro Che questa cosa di ha quello fatto? Cos'è? questa di quello quando fai per e alzate le bambine Mamma aiuto! غادي شنو قلنا لها تلقمحة كنا في موقف رومانسي امور لا سايل يبر كويستو كوزي بروتي لا ساي كويستو Ma le fai anche te? io amori toujours sempre dico che il mio ok صغار فمالي اوكي Amore, صاحبي ci نقول لها sentiamo رومانسيه dopo? صاحبي غادا تتعصب اموري لا شاري الكويستي تو بيرمي لا نقبه capito tu Anche la mia il naqba mio. la mia naqba una cosa tutte le persone vogliono questa cosa e io prendere questa cosa capito Sì, amore. ci voglio bene e tu la mia ragazza migliore per me e la mia felice Anche tu sei il mio ragazzo. Chiamami dopo. Ti guardo in live, fai il bravo, eh. sì amo io sempre bravo io quando trovati tu sempre bravo Va bene, amore. Però come faccio adesso io a scendere? Cosa schiaccio la X? ah tu ma non fai live amori tu non stancato ci metti عيش io ci indirizzo انا مصوتك tu non stancare io fai va bene Come non stancare? per cercare io cercare tu non stancare perché tu la Ti mia stacco nama io, schiaccio la X. sì e no staccomi io sono uomino Mamma mia, amore, dai con me, però, eh. sì con te sempre amore Adesso stacco io, perché mi hai detto così. سلطانش كفايه الصراحه تقدرني بعد ما غات المال Amore. amore faiكم io ci indirizzo va bene No, io scendo. va bene dirco finito live fai come vuoi Ciao. tu per me tutto Grazie, amore. Chiamami dopo, guarda che ti guardo. quando ho finito subito chiamaci perché Grazie. mancato tanto Ciao, amore. ciao amore no amore fai così perché le persone Cosa? privato così Ok, ciao. va bene
علاش كنبغي نديرها بحال هكا المهلوك كنبعد على الكاميرا. مال سوا موري حق الله كتقول لي كنبغيو نساليو لابين كتقول لي الدوميون باتشوني خاصني نبعد ما كنبقى غير بشحال الكاميرا كيوليو بانو قنان فيه بحال الشريحه ها. صاحبي ما والقهوي مالك اسمح حتى فاضحنا راه بغيت انا نبدا نوريكم دا ما عرفتش شناهو القهوي. شوف انا غادي نضاغط معاه باش نخطفها من عندك شي نهار، ولكن غنخطفها ونجيبها لغياض عندك ويشوفوا فيها دوك الكحاليش عندك والله تنعمي شي واحد ذاك المراج ماغ والاخر والله شي واحد ويشوفها مشيت لهي تنعميه. هادي غنقتل عليها القهوه، هادي غنقبه. عرفتي هاد النقبه منين جبدتها؟ غجبدتها من نواحي ديال ميلانو. كي جيت كالقهوي يا سلام فين كنا وفين كيولينا والله كي كنا وكيولينا والله بصاحبي تظلم القهوي تلقاها عندك سيلونسيو ولا تخناست بو بو بو. والقهوي واخا ندي عندك النعمه صاحبك علي بابا وبدا تقول لك دير لي الامنيات وراه مشيتي فيها صافي دروك صافي عرفت اش كاين صافي انا دخت اتلفت شتي البياسه كي مدايره وبياسه اخر مدير شتي النقبه كي مدايره داك الشيء واعر عندك عندي ما نتسالك غنجيبها عندك غادي نخطف نجيبها عندك للرياض صافي دوك انت جيبها المناج مره واجد الشوفار موجود ورمج مره موجود هو مسخط والدين دابا تمتزوج 11 عام باش حسيت وحسيت عرفتي قلبي تقطع يا حسيت بالشتاء قلبتني ديكا ماشي خاصك تجي وتزغب تزيد كاينه المراه وكاينه المغاره والله الا المره نيت دابا النعمه ما غاديش دابا النعمه ما تجيش تلقى دايره لك زي في حياتي وتقول لك باغا نسيطرو تزيد والله الا هي هادي غادي تجي انت معصب العالم بك الله غتلقى هي سكرانه الكاو ما فرصتك ما تهنيك تغطيها وتنعس صافي هادي دروك معود داك جوجو دوك عرفتش بغات لك بحال داك جوجو غتقول لك جوجو هادي تردك بحال النونوس والله الا بغيت تعدي النص دروك كدوك ولا بيت مزيان شوف غنجيبها للرياض عندك شوف ما طيبش بيا غالطاليان خاصنا نبانو واعرين قدام الطاليان لا حنا واحد شوف دوك الا ما طمعوا لك فيها كاع شكون الشوفر راه موجد حتى والله حتى كتموت عليا النعمه حق الله العظيم ما تسمع صوتي نهار قلت لك تتبقى تغبن بلاتي بغات تشوف لك داك الشوكولا او كابيتشينو مشيتي فيها اسامه الشوكولاته وكابوتشينو عندهم قنان في شو القنوفه قداش يتعلى فيها عزغي شو مالك المالوك بصح فاضح لنا راسنا بالنعمه ديالك بغيت مالوك جاب النعمه تا هو بغيت انا نبدا نوريها باش بغيت قالت لها المالوك جاب النعمه راه قلت لي سلفها ليا قلت لي سلفها ليا وغادي ما كنلقى يدور ويا بالموطور مسخط الوالدين عرفتي اش دار لك قبلها فمها ولا كيشرب العصير القهوه من فمها لا ماشي داك التقيب ماشي تاع العصير هذاك داك الشيء داك القهوي قال لك مالا هي تموت لي بالجوع القهوي شي دابا شي دابا نتايا الكوميرس والزرابي داك سميتو غيار كوميرسيال غنجيب النعمه يومين غندخل بها الفلوس في الغفله صافي كلشي ديالك السودو اللي بغا يطل من الفوق الخارج ما نسطح طل عليهم ما نسطح صف غنجيب واحد خوتي شناتي حقدهك جوج من الواحد اللي بغا يشوف النعمه ولبس لها العبايه راه يطمعوا لك فيها
حتى والله يشد شي واحد تنهغسو من ظهره شي هذيك والله حطيت لبس لها العبايه والله عليها حطيت الحبس معاك. هذيك نمشي عليها الحبس باش نبان رومانسي. انا بغيت تبان رومانسي غادي نمشي فيها مزيان. هذيك نقتل عليها هذيك. وراه شوف راه بغيت تكلف. وانت لو وقفتي قدام القاضي وقتلتي على هذيك يقول لك حيد براعه قاتل على هذه. اما لا مشيتي تقتلتي على شي وحده زرقاء غير فين تما فين يقول لك زيد يقول لك انت ماشي خاصك الحبس يقول لك انت خاصك بالمهارز. تلمي له كل بياس. ها الله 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 وعنك اش هو دار له شعر صفر وكيبدل لها باش ما يقنطش. حاقرين انت صاحبي. كيبدل لها باش ما يقنطش. مالكم اصاحبي والله تبونيكو. مع الصباح ما كتهضرش. من معايا صاحبي ما كتويش معايا قول لي شي حاجه راه ما تيقينيش. زيد قل لي سهله زيد راه حدا. راه ما نديرش. اشكون هز والقهوي اخويا ومع الصباح ما كتهضرش. ما تهضر مع الصبا مع الصباح كيبقى يغني له ويدير معاه التيك توك وما كتهضرش. حمزه راه غادي تبدا. زيد واش نهار كون خليها معايا نمشي كون كانت عندي ايفا كون خليها معايا شي نهار والله تنهضرها. غادي تجوي كون غادي تجوي انت تدوي. انا ملاهي مع ايفا وايفا كتغير وانت كتغير من الدراري صحابي القهوي. راه سمعتها راه كتغير من الدراري صحابي. كلشي وراه ما تغير. كنقول سمع الدراري في القهوه وتقول لي بلستي بزاف فاش كتهضر معاهم علاش كتبقى تقول تشوف كتقول لي لقيت في كلشي. المافيا تاع الطريق غادي تجي لك يا زيد. تا خلي داك الجمل غاكد بلا ما نقولك داك الشيء اللي كتقول لي ولكن انا غادي معاها ديريكتامينت انا غادي معاها سيريو. انت فين غادي نلقى هذيك النعمه القهوه هذوك انت جيبها لهنا وغادي نتكلفوا لك بها. تا شو المهم ما بغاتش تدوي. تا مضاربه مع هادي. ما بغاتش تقول ولا بغات تدوي. شوف كي دار لها الفما بعدا اش هو تدير ليه. كنشربها العصير. لا هذاك ماشي يشرب العصير. هذاك ماشي تشرب العصير هذاك القهوي. النعمه باغاني ضروري. يلا سير حي الله يعاونك. ريفيديتشي مياميتشي اللايف غيتقطع باقا لي دقيقه. المهم شي فيديو لا بروسيمو لايف. انا غدا ان شاء الله غادي ندير لكم فلوغ غادي يكون واحد المفاجاه واعره. ايفا انا سوبيتو راه صاحبي هذا انا سوبيتو كونتي فابيني سوبيتو انديامو كونتي صافي. القهوي فاتولا كويدا مراكش شنو الرياض مراكش شعبك بحال قدمي هبط الله يديرك هبط لو قدمي خوت في غداعه. فاتولا كويدا انا عوغ انا نكويدي انا اش كندير. مياميتشي اللايف غيتسد نتشافوا لا بروسيمو لايف وغدا ان شاء الله الفلوق مفاجاه شي فيديامو. ادم ماشيش النعمه طلعت تنعاود لك